السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير وبصحة وسلامة دايما يا رب. النهاردة هنعمل بانيه ومكرونة، حاجة كده على القد. بصراحة الواحد تعب من كل يوم والتاني اكل، فقلت اقضيها النهارده مكرونه وبانيه. عملت طبعا البانيه، حطيت بصلايه بيضايه، حطيت فلفل اسود وكمون وبهارات عليه بس. وقلبته وسبته في التتبيله، انا يجي ساعه او ساعتين. سبتهم بقى في التتبيله وقلت ايه انا اعملها على طول. دلوقتي بقى خلاص سلقت المكرونه، بعمل الصلصه. حطيت فصين توم على بصلايه صغير وسبتهم يتشوحوا كويس جدا، ورحت نازله عليهم بالصلصه. متنسينيش بقى في اللايك والاشتراك عشان يوصلك مني كل جديد، ولو انت لسه جديده في القناه زي اشتركي لي فيها. انا ام مايا وتمني. ويا رب يكون الفيديوهات اللي انا بنزلها تنول اعجابكم. بصي بعد ما خلصت حطيت فلفل اسود وبهارات وملح بس، ده اللي انا بحطه على الصلصه. وديت صلصه صلصه، مش انا مش ضاربه قوطه، ده بطرمان صلصه بس. خلاص فرحت بقى واخده بقى من البانيه بقى وحطاه في البقسماط. هو مش بقسماط يعني، هو فيجيتار. وحطيت عليهم شويه دقيق وحطيت عليهم شويه توابل، ورحت ماشيه بقى عليه بالبانيه كده، ورحت ايه وهقليه بقى بس. ده بقى غداء فطارنا النهارده، فيا رب يعجبكم. وبصي بقى خلاص انا خلصت والصلصه اهي، هنزل عليها بالمكرونه. معلش على الصوت، العيال بتلعب معلش. فطبعا بقى طلعتها كده ورحت حطها. خلاص انا حطيت كده قرب المغرب، ما خلاص فاضل 5 دقايق على المغرب يا دوبك، ورحت لما الصلصه كده بالمكرونه على طول. كنت سايباها على جنب لحد ما ايه المغرب يدن وكده. فخلاص اهي الحمد لله. وحمرت كده البانيه، والله كانت اكله زي العسل والله العظيم. وعملت جنبهم حبه سلطه وحبه وطبعا بقى كان في مخلل. وطبعا ما عملتش اي عصاير النهارده، عملت بس العصير التمر بس اللي انا عملته. دي المكرونه وده الشكل النهائي، يا رب يعجبكم. ودلوقتي بقى هصب التمر بقى. احنا من عشاق التمر غير اي حاجه. هو التمر ده اساسي عندنا يعني، واي بيت مصري كله اساسي عنده التمر اصلا. حتى لو عملتي 100 عصير، هو التمر هو اللي بتلاقيه بيخلص عن العصاير التانية. فيا رب الفيديو يكون يعجبكم. كل سنه وانتم طيبين، واسيبك دلوقتي في رعايه الله.